اخترت وصفة رائعة من أفضل الحلول للحفاظ على أسنان نظيفة وصحية باستخدام زيت جوز الهند وعسل النحل. يفضل أن يكون عسل طبيعي، وكذلك يمكن استخدام أي نوع عسل من أنواع العسل الطبيعية، كما يمكن استخدام كذلك عسل الشفاء في هذه الوصفة المتوفر عند العطار، لأن الإهمال في العناية بالأسنان قد تؤدي إلى مخاطر صحية كبيرة. في هذه الوصفة نحتاج في هذه الوصفة السحرية لتبييض الأسنان النتيجة في 3 أيام فقط: ملعقة طعام كبيرة من زيت جوز الهند، ونضعها زيت جوز الهند طبعا يكون جامد بهذا الشكل لأنه أصلي، ونضع عليه ملعقة طعام كبيرة قلت من عسل النحل. نخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض، ونقوم باستخدام هذه الوصفة مكان معجون الأسنان. هذه الوصفة بديلة لمعجون الأسنان التجاري، وهي صحية طبيعية. قلت نتائجها تظهر لتبييض الأسنان بياضا ناصعا في 3 أيام، وطبعا من أول استعمال نلاحظ النتيجة، وفي 3 أيام بياض ناصع بحول الله. قلت هذه الوصفة نستخدمها بفرشاة الأسنان بديلة لمعجون الأسنان، هي آمنة للحوامل والمرضعات، وكذلك الأطفال يمكنهم استخدام هذه الوصفة وبكل أمان. الرجال كذلك يمكنهم استخدامها وبكل أمان. يمكننا مضاعفة المقادير لهذه الوصفة لسنة كاملة، ويمكن إضافة بعض من قطرات زيت القرنفل أو زيت النعناع لإعطاء نكهة طيبة لهذه الوصفة الرائعة. فزيت جوز الهند يعتبر الأفضل من بين الزيوت الطبيعية للعناية بالأسنان. هو يعمل كمضاد للبكتيريا، حيث يقوم بمنع البكتيريا من التكاثر داخل الفم. يساعد زيت جوز الهند أيضا على الحماية من تسوس الأسنان. يمكن استخدام هذه الوصفة كوقاية لتسوس الأسنان، وبالاستخدام المنتظم يعمل على علاج الأسنان من التسوس الذي ينشأ عن البكتيريا التي تنتجها الأحماض. لذا يعتبر زيت جوز الهند من الزيوت التي لديها القدرة على محاربة عدوى البكتيريا، وهو خالي من المواد الكيماوية الضارة والتي توجد في معجون الأسنان المصنع. والعسل هنا يوفر فوائد صحية للأسنان كالسيطرة على التئام الجروح، فهو عامل مضاد للبكتيريا ويساهم في زيادة سرعة الالتئام وخفض الألم والانتفاخات والالتهابات، كما أنه يستخدم كغسول للفم، وذلك من خلال خلط ملعقة من العسل مع ماء دافئ واستخدامه في خفض آلام الأسنان الحساسة. لمن لديهم أسنان حساسة أنصح بعمل غسول بعسل نحل بماء دافئ مدة أسبوع بحول الله تعالى، نعالج هذه المشكلة. كذلك عسل النحل دوره كدور زيت جوز الهند عدم التسبب بتسوس الأسنان، فعلى عكس العديد من الحلويات والسكريات، طبعا السكر المكرر الذي قد يؤدي استهلاك كميات كبيرة منه إلى الإصابة بتسوس الأسنان خاصة للأطفال، فإن العسل يمتلك تأثير مضاد للبكتيريا مما يمكنه من تثبيط نمو البكتيريا الضارة في الفم والتي تسبب تسوس الأسنان والتهاب اللثة. ولذا عند تناول عسل النحل الأصلي فإنه لا يضر الأسنان إطلاقا رغم ما يحتويه من مواد سكرية. فهذه طبعا مواد سكرية قلت
بل على العكس يفيد الأسنان لاحتوائه على الماء الأكسجيني. ومن خصائص هذه المادة هي مادة مبيضة جدا للأسنان، لذا تناول العسل الأصلي، عسل النحل أصلي باستمرار مكان الحلويات، يجعل الأسنان بيضاء وقوية ويقتل الجراثيم التي تصيب الأسنان. هذه المادة سريعة التفكك إلا أنها مستمرة الوجود وأكثر ثباتا في العسل، ووجودها آمن وليست له أي أعراض جانبية. فهي مستمرة الوجود لأنها تنتج من تفكيك أنزيم غلوكوز أوكسيديز للغلوكوز، ولوجود كميات مناسبة من هذا الأنزيم فإن هذا التفاعل يستمر طويلا داخل العسل، كما يعد أكثر ثباتا في العسل لأنه يحتوي على أحماض عديدة، وهذه المادة تثبت عندما تتواجد في وسط حمضي، والعسل يعتبر وسطا حمضيا. طبعا هذه المادة تعتبر مادة قاتلة للجراثيم والبكتيريا والفطور، لذا فالعسل قاتل لهذه الجراثيم. وعسل النحل في هذه الوصفة له مفعول مطهر وقاضي على الميكروبات، ويعتبر بمثابة تعقيم شامل للفم. طبعا ومن ناحية أخرى ففوائد العسل في هذه الوصفة للأسنان: يستخدم لتبييض الأسنان بياضا ناصعا، حتى وإن قمنا بزيادة كمية قليلة ملح من عسل النحل لا تحرق اللثة والفم. هذه المادة المتوفرة في العسل هي آمنة، وكذلك ليست لها أي أعراض جانبية على الأسنان. بعض الوصفات سأقدمها الآن بالعسل لمن يتوفر لديهم عسل النحل ويعانون من أمراض أسنان وحتى سرطان الفم، عافانا الله وإياكم جميعا. لعلاج هذه الأمراض نقوم بخلط ملعقة طعام كبيرة من العسل، عسل نحل، مع خل تفاح، ونقوم نتمضمض به صباحا ومساء، كما نقوم بتدليك اللثة بالعسل يعمل على تقويتها. المضمضة طبعا تكون بالماء الدافئ. وكذلك يعتبر العسل هو أعظم واقي للأسنان من التسوس، وذلك لاحتوائه على مادة الفلوراين التي تعمل على حماية الأسنان من التسوس. بالنسبة لمعالجة التهابات الفم وأورام اللسان، نقوم بوضع ملعقة عسل في نصف كوب ماء ساخن، يكون فاتر وليس ساخن كثيرا، نتغرغر به 3 مرات يوميا فيتم الشفاء بحول الله تعالى. هذا لمعالجة التهابات الفم وأورام اللسان. وكذلك تتعدد الخواص الدوائية للعسل، خصوصا عند مزجه بمواد أخرى. مثلا لمن يعانون من الجروح نأخذ ملعقة طعام من العسل مع كبسولتين من الأوميغا 3 زيت السمك ونعالج به الجروح. كذلك أنصح باستخدام العسل لعلاج خوارج الفم والتقرحات المختلفة، وذلك للأغشية المخاطية، فنقوم بعمل غرغرة أو يوضع العسل مباشرة على الفرشاة أو بهذه الطريقة لمعالجة تقرحات الفم. لهذا يعتبر العسل رائع جدا في علاج هذه المشاكل التي تصيب الفم. كما أنصح بإعطاء مرضى سرطان الفم مزيجا من عسل نحل أصلي وغبار الطلع مخلوط جيدا، ونقوم بعمل مضمضة للفم بهذين المكونين. كذلك طبعا بالنسبة لمن يقومون بعمل جراحات للفم بعد عملية الجراحة للفم، أنصح بتحلية فاكهة تكون ممزوجة مع عسل نحل رائع جدا، ضروري أن يكون عسل نحل أصلي.
وكذلك من فوائد عسل النحل للأسنان أنه يقوي أسنان الأطفال ويمنع تسوسها ويعمل على تبييضها. لذا أنصح بتعويض السكريات والحلويات للأطفال بعسل نحل أصلي. كما سبق وذكرت لوجود الماء الأكسجيني المبيض والقاضي على الجراثيم والبكتيريا، وهو آمن حتى للأطفال ولكن من فوق 3 سنوات. الأخير لا تنسوا مشاركة هذا الفيديو مع باقي الأصدقاء كي تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.